السلام عليكم. اليوم حنا كنتواجدوا في السوق الاسبوعي خميس هواره 44. اليوم الخروف الاسباني داخل السوق والاثمنه خياليه. غتشوفوا الفيديو وتشوفوا حتى السوق. 100 100 100 100. مرحبا السي. صلاح ديالنا، هاد الصلاح راه ديال ديال المواطنين، ديال المواطنين، 100 ريال 100. تبارك الله، هاد الخرفان هما النوع تاع الخرفان على ما كيقولوا الاسباني. واش اسباني ولا روماني ولا استرالي؟ الله اعلم. الا كنا حنا متاكدينش من المعلومه، نتمنىكم نتوما تكونوا عارفين وتقولوا لنا في التعاليق هاد الخرفان منين جايه. في الاول الخرفان مليحه، الصدر عريض واللحم كاين والقصوريه كاينه، الساعة تبارك الله ما كتعيبش، ولكن الثمن جاني شوية بزاف. فسولناه قال لك اسيدي 3700 درهم، 74 الف ريال للخروف. وإلا ما بغيتيش 74 الف ريال كيدخل معاك الميزان، واللي يخلصو في الميزان طيح انت وياه، حاسب ليها 50 درهم للكيلو. هادشي اللي كيقول. البهيم غليظة وسمينه وثقيله، ولكن الثمن اللي كيقول بالنسبة لي انا الا باغي نشريها بزاف عليا. المهم الثمن 74 الف ريال، 3700 درهم. هاد الخروف السردي عطاو فيه 56 الف ريال، مولا طامع. هاد الشيء اللي باقي هنايا عطاوه 66 الف ريال وباقي طامع. وكاينين واحد جوج في البيكوب هانتوما غتشوفوهم، الاول عطاو فيه 80 والثاني فيه شي عيب ربما عطاو فيه 70 وباقي طامع. السوق اليوم كيبان ليا غير اللي عنده السلعة باغي يفك، والناس تقداو البارح في السوق ديال انزكان. والمهم عواشركم مبروكه، واللي تقدى الله يدخلو عليه بالصحة والسلامة. هاد الخير تقديناه ب 86 الف ريال، 4300 درهم. ياك ما غلاو عليا، اقول لي في التعاليق واش مليح بهذا الثمن ولا كثير عليا. هذا باغي نمشي نديرو شي فطور بلدي بالبيض ديال بيبي. الصراحه شحال مطيشه؟ مطيشه 100 ريال، يبيعوا فيها لي 140، حنا دايرين 100 ريال المرضينا. انت باغي تفك. 100 درويش وكيسلك مع الدرويش، ما بغى لا فيلا لا طيارة، بغا باش يعيش تيموت. 100 ريال و100 ريال عباد الله، صرفني صرف 100 ريال، 100 ريال المواطن. الحمد لله الخير موجود والخضره ناقصه شويه، غير بنادم كيمشي للحاجة الاهم اللي هي البصله في السوق اليوم، وكيتقدى ال dessert، الاناناس والدلاح. حتى الدلاح موجود في السوق، ودرنا ليه واحد الفيديو خاص به، اللي باغي يشوف هذا الفيديو هذا يدير abonner باش نلوحوه في العشية ان شاء الله. اليوم في الصباح كانت صابحه واحد الضبابه، سبحان الله، تقول حنا شهر 1، الجو زوين والسوق حتى هو كيبان نقي، ومع الضبابه الجو ديال التسواق. ولا كيفاش دخلنا للسوق لقينا كيصفر، انتم كيف ما كتشوفوا الرحبه ديال الغنم خاوية، والاغلبيه تقداو البارح في السوق الثلاثاء ينزكان. هذاك اللي مجموع عليه الجوقه هذاك هو اللي مدخل الغنم الاسبانيه. والحمد لله، وكنقول لكم عواشركم مبروكه، نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. ما تنساوش تدعوا معنا.